مشهورا وذكرنا في فنه ودعوناه من دولة تركيا، اسمه منصور باشا وهو ملقب بغدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. شكرا جزيلا. أين تعلمنا طبخ الطعام؟ تعلمت في دبي منذ أدركت في جحيرة. ما شاء الله ما شاء الله. فنحن نلتمس منكم أن تطبخ طعاما شهيا لذيذا لا عيب فيه ولا نقص، حتى يتلذذ بأكله ضيفنا الكريم المكرم. نعم سمعنا الله. ما هي الأشياء الضرورية المهمة التي نحتاج إليها لطبخ الطعام؟ عندي ما ينبغي الخضروات وترتيب الفطور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا تريد يا شيخ؟ أريد البصل نصف كيلو والليمون 10 عدد والنعناع 50 روية وكركوزة وكزبرة 10 روية. نعم موجود يا شيخ. هذه بسرعة. بكم هذه الأشياء؟ فقط 400. 400 فقط؟ نعم. ما هذا السعر يا هذا؟ يجب عليك أن تعال الليمون. السلام عليكم يا سيد. السلام ورحمة الله وبركاته. أريد أن نذهب إلى محل اللحم للبيوت. ما عندك؟ لحم البيت لحم البقر لا يزيد ولا ينقص. تمويل 500. أليس هذا واحدا؟ عندي تسهيلات وتخفيضات في مناسبة حلول العدة. فكم ننزل في الثمن؟ 450. حسنا. نشهد لله. خذ ثمنها. شكرا جزيلا. تعال. السلام عليكم. هذه الفوائد التي تركتها. إبدأ طبخ الطعام.
نحن الآن وصل إلينا ضيفنا الكريم العلامة الشيخ يوسف القرضاوي حفظه الله ورعاه. سنرحب بهم رحيلا حارا بأعماق قلوبنا، فإن الفرحة تغمر قلوبنا سرورا وبهجة. حسنا، اجتمعوا لنرحب بضيفنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد أثلجتم صدورنا وضغطتم مشاعرنا بوجوهكم النيرة. تفضلوا للجلوس. كيف حالكم أيها الشيخ؟ أنا بخير الحمد لله. كيف كان سفركم؟ سفري صعب جدا. هل تريد أن تستريح الآن أم تتأكل الطعام؟ لا أحتاج إلى الاستراحة التي في وقت قليل، وأسافر إلى روسيا وإلى أفغانستان وإلى بنغلاديش هذه وقت قليل. أيها الطالب، هل الطعام جاهز؟ نعم، الطعام جاهز. أحضروا وقدموه للشيخ. نعم. هذا هو الطعام، وهذا طباخ مشهور جدا دعوناه من دولة تركيا، اسمه مسعود باشا، وهو ملقب بغادر. لعلي رأيتك في بصرة. نعم، من هذا. نعم. تفضل، بسم الله. أيها الإخوان، سررنا اليوم بزيارة الشيخ يوسف القرضاوي حفظه الله ورعاه. هو أحد أعلام الإسلام البارزين في العصر الحاضر في العلم والفكر والدعوة والجهاد. كيف وجدتم الطعام؟ طعامه لذيذ جدا اختراع. لم آكل ولا أذوق من قبل، كأن الطعام نزل من السماء، كأنه من السماء. شكرا جزيلا. فالآن ألتمس من حضرتكم أن تسدد الضوء على أهمية اللغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أشكر هنا في هذه الحفلة السارة الميمونة بالسرور والفرح والبهجة، وقد أعجبني ما قدمتم من طعامكم ومن حفلتكم، ولكنني أريد أن أنصح لكم نصحة وجيزة ومختصرة. كما أنتم تشاهدون أن كثيرا من الطلبة يشكون إلى أساتذتهم ومعلميهم لا يريدون أن نتعلم باللغة العربية، وغير يريدون أن نذكر باللغة العربية. يا إخواني، كل شيء في مرحلة ابتدائية صعب جدا، لكن أنتم تتواصلون تمارينكم فتبلغون إن شاء الله تبارك وتعالى إلى الكمال، وأنتم تكونون إن شاء الله مثلي يوسف القرضاوي. أكتفي بهذه الكلمات. شكرا جزيلا على هذه النصائح الغالية. بارك الله في حياتكم ونفع بعلومكم الآن ورفع الله قدركم. السلام.